تسوي؟ الموضوع كان فد لحظه، لا، الموضوع كالاتي: اول ما تطب ايه قرانيه، كاتبتك، ترتيباتك، ملاعيبك، غراضك، ايه على روايه: ومن اياته ان خلق لكم من انفسكم ازواجا. تقول هل بني الاسلام على الحب، بني الاسلام على كلمة التوحيد. اليوم انا جئتكم زائرا، جئتكم قابضا، جئتكم متزوجا. انت هسه ايش حفظت من عندها؟ كلشي ما حفظت. سيد، بس احنا انت خطيه. السيد شاد. موجود بالبركة. شاد وياك. يا هسه حكيت الحكايه، هسه ما ترضى، تقول لي ما اقبل الا اعدام. يا هاي وحده خبله بني الموسى، وخابرني ضابط تحقيق، قال اقول لك هاي ما ترضيها وتخلصني، كل ساعة وجت للمركز. تقول لهم اريدكم تعدمون علي الشريف. بس لحقته يا هواتي. يا مرة مولاي، ثلثين المراجل بالتهوبس. قبل كنت انا من نملج، تعرف انا قبل ازوج واطلج واخذ خيره واخذ خيط واخذ، فيطونا. هسه احنا انت شو يطلع من ايدك؟ نعم الله. احنا حاضرين. يا بعد عين مقاول، قال سيد عليك جدك محمد بعد لا تدعي لي، رجعتني للصفر. قلت له جات تريدها دائما، الله ميسرها، هي مرة هيك ومرة هيك، اي والله. بس اليوم مش دعيت لنا اليوم. لا لا، هسه اليوم الدعاء احسه جات. عدل من بالك ان شاء الله. هذا الدعاء دي واسطه قويه، ودعاء ان شاء الله مستجاب. مستجاب. انا مرات التجار يخابروني، قال سيد، قلت له عمي الدعاء ببلاش ما يوصل. سيد. قلت له هو الله اذا ما تروح للحج والعمرة وتذب لك سبع ورقات ثمانية هم ما يتقبل. هسه انت شوف ابو علي بصفك بعد. ابو علي حصوه كربلاء، ابو علي كل شيء ما حصل من وراه. يا معلاوي، اليوم كله تروح، اليوم كله تروح. الزين وابن الزين مني خاوي، اليوم كله تروح، اليوم كله تروح. اطبي هلامي، اطبي هلامي، اطبي هلامي. يا سيل الفليح بيها دقايه، ولد غضبان دول العلة والرايه، عبد العال بيها صار تجايه، بالعشرين دول البيهم كفاية. لامي اطبيها ساحة، اطبيها ساحة، اطبيها ساحة. لامي فازع شد حيله، فازع شد حيله، فازع شد حيله. عبد الشاه واقف فيها لا تهتم، بزاد افعالكم يا لا من تقدم. ابشر موطني وقول لا تهتم، ها وابشر موطني وقول لا تهتم. لامي فازع شد حيله، فازع شد حيله. لامي لامي دق بيها الثايه، دق بيها الثايه، ودق بيها الثايه. يا شوق الحمد والنعم من عندك، ولد جدي ذولا سولفوا عنك، فازع للوطن جيتان ابن عمك، عراق بخير يرجع هذا كل همك، عراق بخير يرجع هذا كل هم. لامي دق بيها الثايه، ودق بيها الثايه. بالله ونعم من الغربان. هلا هلا. لامي خالل ما ينكر، خالل ما ينكر، خالل ما ينكر. حويفض والنعم معروف ديوانه، او منك يا علي اين الخانة عنوانه، الظاهر ما برد فد يوم ميدانه، فيصل شاكر البجاه عدوانه، فيصل شاكر البجاه عدوانه. لامي خالل ما ينكر، خالل ما ينكر. لامي ما يبرد بالطق، ما يبرد بالطق، ما يبرد بالطق. عبد الفز المكبيها الكفاية، الحمايل قالوا واحنا نصير قضايا، آدمنا الفعل لرجال وفاية، شيشان الداخل ما اختلف رايه، شيشان الداخل ما اختلف رايه. لامي ما يبرد بالطق. عقالك من نزعت اقوام ودينا، عطوتنا انتهت وكنا هدينا، علي المذكور زامط بينا خلينا، خميس والنعم معروف ماضينا، قال مرفوع وعالي، مرفوع وعالي، مرفوع وعالي. يصور اليوم نزلتي من ربيعي، نزلتي من ربيعي، ويا ظل فوق العرس بالكاميرا يحوم، نزلتي من ربيعي، عيني نزلتي من ربيعي، عيني نزلتي من ربيعي. ولو جاها وقف احمد عليها وصورها، شوف حسين لقطات الخذاها، شوف حسين لقطات الخذاها، مليون المشاهد وصلها. نزلتي من ربيعي، يوم ما نزلتي من ربيعي. علي علي علي. من ربيعي، نزلتي من ربيعي، ويا ظل فوق العرس بالكاميرا يحوم. نزلتي من ربيعي، عيني نزلتي من ربيعي. ناصب شارية وكريان عالي، سكوب 8 بزومك حلالي. اجدي النقاوة صورالي، اجدي النقاوة صورالي. ربيعك لوز باللقطة خذالي، ويصور اليوم نزلتي من ربيعي. تلا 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 احمد ربيعي علي. هاي هاي هاي. يصور اليوم نزلتي من ربيعي. يا رب ان شاء الله يديم الافراح، ومشكورين ورايتكم بيضة وما قصرتوا. واليوم طبعا احنا بالزعفرانيه يم اخوتنا، وحتى نشدد الاواسط بين القبيلتين وبين البليلام وابو علي. وان شاء الله احنا اليوم المرأة العلي ابن ابو علي، المرأة 6 اشهر 7 لابو علي. بلكت وحده يبوس رجلها. لا لا ليش بلكت والله والله شو تسوي؟ نزلتي من ربيعي، نزلتي من ربيعي، ويا ظل فوق العرس بالكاميرا يحوم. نزلتي من ربيعي، عيني نزلتي من ربيعي. عيني جاب طيارته وكاميرته شايل، مقطع عرسك انت شوفه نازل على كل المواقع والتواصل، على كل المواقع والتواصل. عنوان الربيعي على داخل، نزلتي من ربيعي، ويا يصور اليوم نزل. هاي هاي هاي. هلا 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 هلا. هاي هاي. يصور انا ما اعطيكم قرنتي بدعائي، انا قبل دعائي قبل بالمكان. هسه انا من ايام واحد قال لي مولاي انا زين وياك، عنده معرض مال سيارات، وامه قال ما هو طيبة بلكت الله عينك علي عيني الله وليك. قلت له تبشر، والله شو يوم يومين ما دق علي. خابرته قلت له اخوي بشر الحجية شلونه؟ قال والله انا بالمغيسل. بعد ما دق علي والله يا حجي. مولاي عاد تنزل من السيارة اخذ وياك صورتين، قلت له ايش عجب اثنين؟ قال والله عائلتي كبيرة. شوف هذا مكان العريس. هذا مكان العريس. نور عليك. لا صدق ببركة دعاك قضت بساعة ما بطينا. لا لا انا شغلي صدق اذا ماكو قل له خذها وطينا. لا خباشة هذا يطي من صدق. حجي هو كل اسبوع يومين 3 ايام، قلنا شو نسوي ما اعرف. يوميا روح يوميا بين يوم ويوم. والله هو سيد لذيذ سيد علي. هسه احنا هذول الناس الكبار اللي ما نتفرج على هذا الفيس وهاي، انا من اشوف سيد علي الشريفي يطلع ها اظل وين ما يصير اتابعه، وصل نطلع يروح السماعة. اقول لك هو بعد قاعد بصفة. بعد هو اخذها. اخوي اخذنا الصورة اخذنا الصورة. انا قلت لا هم صفو هم صفو بنختلف عليه. هنا. انا من ايام رحت للبصره على اللعبة. نعم. وهم من هاي الاوراق ال VIP قالوا نحطها قبل بالمقصوره. وي وزير الشباب والرياضة، شو نزلت يم الملعب صاروا على كتل على ابو الحلاوة ضباط ومراتب، قالوا سيد نحبك قلت لهم عم رايتكم بيضة وهاي، قالوا هسه قلت لهم ارد افوت، قال لا والله سيد ارجع. رجعوني. قالوا بعد هاي قبط الملعب. عاد طول فلوس الصور. هسه احنا شنو بعد العريس ندق له لوحات ناخذ بس العقد تبع حتى يصير رسمي، حتى ادق لهم رقم الماني.